الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. معنا في هذه الحلقة نتكلم فيها عن السعال الديكي، هذا المرض الذي إن التزمنا بهذا العلاج سوف يشفى بإذن الله جل وعلا. هذا المرض يسببه ميكروب عضوي يوجد في إفرازات الجهاز التنفسي للشخص المريض. سبحان الله، يعني ابتلاءات من الله جل وعلا، فوجب علينا أن نصبر ونحتسب ونتعالج. يعني ما أنزل الله من داء إلا وأنزل له دواء، فتداووا يا عباد الله. الأعراض: سعال يأتي على هيئة نوبات متعاقبة بسرعة، يعني يتلوها شهيق شديد يحدث صوتا عاليا يشبه صوت الديك، ولذلك سمي سعال ديكي. ويعقبه أيضا مع حدوث احتقان في الوجه، يعني واحمرار وهكذا، فهو يعني صعب جدا. هناك أعشاب تفيد في علاجه. هذه الأعشاب هي الأناناس والتين وحبة البركة والحلبة والخوخ والريحان والكركديه واللوز والجوافة والقمح والعرقسوس والليمون والثوم والقرفة والعرعر والبنفسج والتليو والزعتر. يشرب كوب من منقوع التين قبل الطعام يوميا لمدة أسبوع. توضع ليمونة في ماء يغلى على النار لمدة 10 دقائق، يلين فيها جلد الليمونة ويصبح مرنا. تخرج الليمونة وتقطع نصفين، تعصر بعد ذلك ويصفى العصير في كوب به نحو ملعقتين من الجليسرين، ثم يملأ بقية الكوب بالعسل ويمزج الخليط جيدا. يؤخذ من هذا الشراب ملعقة صغيرة في حالة التهاب القصبة الهوائية. يخفف 10 نقاط من زيت العرعر و10 نقاط من زيت الزعتر في 20 ملي من زيت اللوز، ويفرك الصدر في حالة السعال المستعصية. وخلي بالك، أهم شيء هذه الأعشاب وهذه الأشياء تدعم بالرقية الشرعية وذكر الله وقراءة القرآن حتى يشفيك الله من ذلك المرض. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.